يوم الاثنين اللي فات 23 مايو كان في مؤتمر صحفي بين الرئيس الامريكي جو بايدن ورئيس الوزراء الياباني فوميو كيشيدا في طوكيو في اطار زياره بايدن الاولى لاسيا واللي بتهدف لتوحيد الحلفاء والشركاء لمواجهه النفوذ الصيني المتزايد هناك. اثناء المؤتمر الصحفي وقفت مراسله وسالت الرئيس الامريكي سؤال شديد الخطوره. Are you willing to get involved militarily to defend Taiwan if it comes to that? Yes. You are. That's the commitment we made. السؤال ده خطير مش لأنه جديد من نوعه، وإنما لأنه جاي في وقت حساس روسيا فيه بتكمل عمليتها العسكرية الكبرى في أوكرانيا للشهر الثالث على التوالي رغم كل محاولات الغرب لمنع ده وصده، وخطير لأن الإدارات الأمريكية المتعاقبة دايما بتنتهج سياسات دبلوماسية لينة ومتفهمة ناحية حساسية قضية تايوان للنظام الصيني. لكن بايدن وللمرة الأولى على لسان رئيس أمريكي من عقود رد عليها بشكل واضح زي ما شفنا كده، وشبه تعهد بتدخل عسكري أمريكي للدفاع عن تايوان لو حصل والصينيين حاولوا يضموا تايوان بالقوة. تاني يا أخوانا، دي كانت المرة الأولى اللي بيتم التصريح فيها على لسان أرفع مسؤول أمريكي في العالم بشكل واضح وحازم عن نية واشنطن التدخل عسكريا لمنع الصين من ضم جزيرة تايوان اللي الصينيين بيعتبروها جزء من أراضيهم التاريخية. يعني معروف إن الأمريكيين بيزودوا تايوان بالسلاح، لكن فكرة التدخل العسكري بشكل مباشر والتصريح بيها ما كانتش مطروقة علنا كده، وكانت الولايات المتحدة بتتبع سياسة اسمها الغموض الاستراتيجي أو استراتيجيك امبيوجيتي، فجه تصريح بايدن ونسف الغموض الاستراتيجي ده. طبعا كلام الرئيس الأمريكي في المؤتمر الصحفي أغضب الصينيين جدا، وبعدها بساعات طلع المتحدث باسم الخارجية الصينية وقال إن تايوان جزء لا يتجزأ من أراضي الصين، وإن قضية تايوان شأن داخلي محض، ومسألة وحدة أراضي الصين مفيش فيها مجال للتسوية أو التنازل بأي شكل، وإن الصين مستعدة للدفاع عن مصالحها الوطنية فيما يخص تايوان. بعدها المسؤولين في البيت الأبيض طلعوا يتراجعوا بشكل ضمني عن تصريحات بايدن ويحاولوا يصلحوا وراه، فقالوا إن الموقف الرسمي للولايات المتحدة لم يتغير، وإننا بنأكد على سياسة الصين الواحدة بمعنى أن تايوان تابعة للصين، ونؤكد التزامنا بالسلام والاستقرار عبر مضيق تايوان، وإن الرئيس بايدن كان يقصد ببساطة أن الولايات المتحدة هتوفر معدات عسكرية لتايوان ومش هتبعت قوات للدفاع عن الجزيرة لو شنت الصين هجوم عليها. زيارة بايدن الأولى لآسيا عموما خلقت توتر كبير في المنطقة في وقت غرب القارة فيه مولع من شهور بسبب الغزو الروسي لأوكرانيا، خاصة وإن بايدن أطلق خلال الزيارة دي خطط اقتصادية لمواجهة الهيمنة الصينية. الزيارة دي هتخلينا نسأل شوية أسئلة مهمة جدا. إيه اللي بيحصل بالظبط في الصراع الصيني الأمريكي بخصوص تايوان؟ وإيه الخطة الاقتصادية اللي أعلن عنها بايدن هناك علشان يواجه الصين؟ وإيه هي الخطوة الخطيرة اللي خدتها الولايات المتحدة وهتزود الاحتكاك بين السفن الحربية الأمريكية في بحر الصين الجنوبي والسفن الحربية الصينية؟ كل ده وأكتر هندردش فيه مع بعض في حلقة النهاردة. يا ريت ما تنساش تشترك في القناة علشان تشوف كل حلقاتنا. أنا أشرف إبراهيم، ده المخبر الاقتصادي. عايز اقول ان الحلقه دي برعايه شركه افاتريد، وهي متخصصه في الوساطه الماليه والتداول بخبره اكتر من 15 سنه، ومعتمده من جهات رقابيه ماليه زي هيئه سلوك المال البريطانيه FCA. تقدر تتداول الاسهم والذهب والعملات الرقميه وغيرها مع ميزه التعلم عبر الهاتف من خلال مستشار مالي. اشحن حسابك مع افاتريد من الرابط اسفل الفيديو او تعليقات فيسبوك، واستفيد بباقه متنوعه من ادوات التحليل المجانيه. تايوان بتقع على بعد حوالي 170 كيلو متر من السواحل الصينيه، وبيفصل بينها وبين الصين مضيق تايوان، وهي جزيرة بيسكنها 23.5 مليون نسمة، وناتجها المحلي الإجمالي بيوصل ل 665 مليار دولار لأكثر من 70 سنة، والحكم في الدولتين منفصل. ولكن ده ما منعش الحزب الشيوعي الحاكم في الصين بالمطالبة الدائمة بضم الجزيرة على اعتبار إنها ملك الصين. وطول الوقت الرئيس الصيني شي جين بينج تحديداً بيقول إن إعادة توحيد الصين وتايوان أمر حتمي حتى ولو هيتم بالقوة. مين بقى اللي بيقف في طريق الصين لضم تايوان بالقوة؟ بالظبط كده زي ما خمنت، الأسطول الأمريكي التابع لقيادة القوات الأمريكية في المحيط الهادئ، وهي قيادة بيعمل تحتها حوالي 5 حاملات طائرات وحوالي 1100 طائرة من مختلف الأنواع، وبيقف برضه في وجه الصينيين مواطنو تايوان
اللي رفضوا بشكل قاطع الانضمام للصين في استحقاقين انتخابيين متتاليين. وزي ما اتكلمنا في حلقة قبل كده عن الصراع الصيني الأمريكي على تايوان، ضروري تشوفوها من هنا، فالتوترات مؤخرا بلغت أعلى مستوياتها. فوفقا لبعض أهم المحللين العسكريين، فالصدام بين الولايات المتحدة والصين فيما يتعلق بتايوان يعتبر واحد من أكبر المخاطر الجيوسياسية في العالم. طب إيه أهمية تايوان للولايات المتحدة وحلفائها زي اليابان؟ أهميتها إنهم معتمدين عليها كقاعدة أساسية لاحتواء المد الصيني في المنطقة، والأهم حماية طرق التجارة البحرية علشان موقعها الاستراتيجي، فضلا عن إن تايوان هي المورد الأهم في العالم لأشباه الموصلات وغيرها من السلع عالية التقنية. يكفي بس أقولك إن مصنعي أشباه الموصلات التايوانيين استحوذوا في 2020 على حوالي 63% من إجمالي الحصة السوقية العالمية. ودر تاج الشركات التايوانية والعملاقة الأهم في صناعة أشباه الموصلات العالمية وهي شركة TSMC استحوذت لوحدها على 54% من حصة السوق العالمي. والميزة الأهم والأكبر عند الشركات التايوانية إنهم مش بس بينتجوا معظم الرقائق الإلكترونية، لأ، ده كمان بينتجوا الرقائق الأكثر تقدماً في العالم، واللي بتدخل في تصنيع جميع الإلكترونيات عالية التقنية، من أول الهواتف المحمولة الحديثة لحد الطائرات المقاتلة شديدة التقدم والتعقيد زي ال F-35 الأمريكية. وشركة TSMC التايوانية بتنتج لوحدها 92% من إنتاج الرقائق المتقدمة في العالم، وده معناه إن واشنطن وبكين بيعتمدوا عليها بالذات في الصناعات العسكرية الحساسة. ده جانب واحد من أهمية تايوان، علشان كده الصينيين مش هيتراجعوا غير لما يضموها ويوحدوا الأراضي الصينية على حد تعبيرهم وتصريحاتهم الدائمة، سواء ده تم باختراق سياسي أو بالقوة العسكرية. على الجانب التاني بقى، فالصينيين بيحاولوا يستغلوا أي فرصة لزيادة نفوذهم العسكري والاقتصادي في المنطقة كلها علشان يضمنوا السيطرة على تايوان كهدف أصغر وتقويض الوجود الأمريكي في المنطقة كهدف أكبر. فلو هنتكلم على الناحية الاقتصادية، هنلاقي مثلا إنه في عهد الرئيس الأمريكي الأسبق باراك أوباما اتعملت اتفاقية الشراكة عبر المحيط الهادئ، واللي كانت معروفة اختصارا ب TPP، ودي كانت اتفاقية تجارية ضخمة برعاية واشنطن وضمت دول كتير عدا الصين، وكان الهدف منها زيادة النفوذ الأمريكي في قارة آسيا والمحيط الهادئ والاستفادة من التدفق الحر للسلع والخدمات مع دول الاتفاقية. وطبعا الهدف الأهم والرئيسي هو تحجيم دور الصين في المنطقة، لحد ما تم التوقيع عليها في 2016. لكن بعدها بسنة واحدة بس وفي 2017 جه الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب قدم هدية للصينيين وانسحب من الاتفاقية. بعدها اليابان كملت المشوار ودخلت في مفاوضات مع 10 دول تانيين وغيروا اسم الاتفاقية لاسم الاتفاقية الشاملة والمتقدمة للشراكة عبر المحيط الهادئ، والمعروفة اختصارا ب CPTPP. من وقتها ما كانش عند أمريكا خطة محددة للدخول في شراكة اقتصادية وتجارية مع دول المنطقة، فاستغلت الصين الفرصة والغياب التجاري الأمريكي وبدأت توقع العديد من الاتفاقيات التجارية مع جيرانها، وزودت نفوذها الاقتصادي على الصعيد العالمي من خلال مبادرة الحزام والطريق، ونجحت في توقيع الشراكة الاقتصادية الإقليمية الشاملة والمعروفة اختصارا ب RCEP في نوفمبر 2020، واللي دخلت حيز التنفيذ في شهر يناير اللي فات 2022. طب ايه بقى الاتفاقية دي؟ هي عبارة عن اتفاقية تجارية ضخمة جدا بقيادة الصين، وتعتبر أكبر تكتل تجاري في العالم، وبتضم 15 دولة عضو، وهم رابطة دول جنوب شرق آسيا الآسيان، بالإضافة للاقتصاديات الرئيسية الكبرى خارج الآسيان زي اليابان وكوريا الجنوبية واستراليا والصين طبعا. والموقعين عليها هياخدوا فوائد اقتصادية ضخمة زي خفض التعريفات الجمركية على الواردات وغيرها من المزايا للدول الأعضاء دول. ومش كده بس، دي الصين حبت تعمل ريمونتادا وقدمت طلب رسمي في شهر سبتمبر اللي فات 2021 للانضمام رسميا للاتفاقية الشاملة والمتقدمة للشراكة عبر المحيط الهادئ اللي عملتها الولايات المتحدة ورجعت انسحبت منها زي ما قلنا. بعد نجاح جو بايدن في الانتخابات الأمريكية في 2020، الإدارة الأمريكية الجديدة ما كانتش مبسوطة من حالة الفراغ اللي سابتها الولايات المتحدة في منطقة جنوب شرق آسيا والمحيط الهادئ قصاد تنامي النفوذ الاقتصادي الصيني في المنطقة. وده اللي وصلنا للحظة دي، لحظة إعلان بايدن في زيارته الأولى لعمالقة آسيا من أيام عن إطار تعاوني جديد اسمه الإطار الاقتصادي لمنطقة المحيطين الهندي والهادي، والمعروف اختصارا بالIPEF،
الإطار الاقتصادي ده بقى، الإطار ده عبارة عن مبادرة جديدة وقعت عليها 12 دولة من منطقة المحيطين الهندي والهادئ، وهم بالإضافة للولايات المتحدة، استراليا وبروناي والهند واندونيسيا واليابان وكوريا الجنوبية وماليزيا ونيوزيلندا والفلبين وسنغافورة وتايلاند وفيتنام. ال 13 دولة دول بيمثلوا أكتر من 40% من الناتج المحلي الإجمالي العالمي، والإطار الاقتصادي ده هيعمل على حل مشكلات وتطوير مساحات زي سلاسل التوريد والتجارة الرقمية والطاقة النظيفة وحماية العمال وجهود مكافحة الفساد. طب إيه هدف الولايات المتحدة من جمع الدول المحيطة بالصين دي وتوقيع إطار اقتصادي بينهم؟ الحقيقة مفيش إجابة أوضح من كلام وزيرة التجارة الأمريكية جينا ريموندو، وركزوا معايا في اللي هتقوله الست دي. الوزيرة الأمريكية قالت إن الإطار الاقتصادي لمنطقة المحيطين الهندي والهادي بيسعى لاستعادة القيادة الاقتصادية الأمريكية عبر المنطقة، وإن الهدف من الخطة جعل دول المحيطين الهندي والهادي إلا الصين طبعا أكثر جاذبية كمراكز تصنيع للشركات الأمريكية. وقالت إن في شركات عالمية كتيرة بما فيها الشركات الأمريكية عايزة تنوع أعمالها بعيد عن الصين، ودول زي فيتنام وماليزيا وإندونيسيا اللي وقعوا على الإطار الاقتصادي ده هيتمتعوا بميزة الحصول على بعض أعمال الشركات الأمريكية لأنهم هيوقعوا على اتفاقيات المعايير العالية اللي بنخطط ليها. باختصار شديد، الولايات المتحدة عايزة تسحب الشركات الأمريكية أولاً من الصين ثم باقي الشركات العالمية، فهم هيشوفوا إيه الحاجات اللي الصين بتتميز بيها وخلت الشركات الأمريكية والعالمية تروح توطن أعمالها عندها، وهتخلي الدول اللي وقعت معاها على الإطار الاقتصادي ده توفرها وهتساعدهم على ده، وبالتالي بناء سلسلة توريد بتستبعد الصين. لكن لو بصينا على الدول اللي وقعت على الإطار الاقتصادي ده هنلاحظ حاجة مهمة جدا، مش هنلاقي فيهم أهم دولة للولايات المتحدة وهي تايوان. المسؤولين الأمريكيين هنا قالوا إن عضوية المبادرة دي هتنمو في المستقبل، يعني في دول تانية هتنضم ليها. وبالنسبة لتايوان تحديدا، فمستشار الأمن القومي الأمريكي جيك سوليفان قال إن أمريكا هتنخرط في تعاون أعمق مع تايوان في الأمور التجارية والاقتصادية في الأيام والأسابيع المقبلة. ولكن في الحقيقة وبعيدا عن الكلام الدبلوماسي ده، إن الولايات المتحدة خافت من الغضب الصيني لو ضمت تايوان للمبادرة دي. الشيء اللافت للنظر إن كلام وزيرة التجارة الأمريكية جه بعد وقت قليل جدا من تقرير نشرته صحيفة وول ستريت جورنال يوم السبت 21 مايو الحالي، بيقول إن شركة أبل عملاق الإلكترونيات الأمريكي بتسعى لتحويل بعض الإنتاج بتاعها من الصين لدول زي فيتنام والهند. وبالمناسبة أكتر من 90% من منتجات أبل زي أجهزة الآيفون والآيباد وماك بوك بتتصنع في الصين. غالبا تحركات شركة أبل، وهي أكبر شركة أمريكية من حيث القيمة السوقية بحوالي 2.3 تريليون دولار، بتحصل بضغوط من الحكومة الأمريكية علشان أبل تنقل إنتاجها لأماكن بديلة للصين. لأن الفكرة هنا إن عملاق التكنولوجيا العالمي ده لما ياخد الخطوة دي وينقل إنتاجه خارج الصين، فده قطعا هيخلي الشركات غربية تانية تاخد نفس الخطوة، وبالذات الشركات اللي كانت بتدرس إزاي تقلل الاعتماد على الصين سواء في التصنيع أو المواد الرئيسية، خاصة بعد امتناع الصين عن انتقاد روسيا بعد غزوها لأوكرانيا. لكن الخطوات دي برضو مش هتكون سريعة أو فيها استجابة عالية للضغوط الحكومية الأمريكية، لأن الشركات دي وخاصة أبل عاوزة تحافظ على استمرارية بيع سلعها في السوق الأضخم عالميا هو السوق الصين، بدون معوقات حكومية ممكن الصين ترد بيها على أي تحركات زي دي. بالعودة بقى للإطار الاقتصادي لمنطقة المحيطين الهندي والهادي اللي أعلنت عنه أمريكا، ففي انتقادات تم توجيهها من بعض الدول للمبادرة دي لأنها مش اتفاقية تجارية بالشكل التقليدي المتعارف عليه واللي بيكون قائم على حرية التجارة. فالمبادرة مفيش فيها حوافز للدول زي خفض التعريفات مثلا أو تزويد الدول الموقعة عليها بإمكانية وصول أكبر للأسواق الأمريكية، وبالتالي القيود دي ممكن ما تخليهاش بديل جذاب قدام الدول للانضمام ليها، مقارنة مثلا بالشراكة عبر المحيط الهادئ اللي أمريكا انسحبت منها والصين مقدمة طلب رسمي للانضمام ليها. علشان كده البعض بيعتبر إن أمريكا لسه مكملة في سياسة الحمائية اللي أسسها ترامب، وفي نفس الوقت عايزة تواجه النفوذ الصيني في المنطقة وتجذب الدول ناحيتها بعيد عن الصين من غير ما تدفع بعض تكاليف ده. وبرغم من كل ده ففي 12 دولة وقعوا على المبادرة. المواجهة الحالية الأمريكية مع الصينيين مش مقتصرة على جانب المبادرات والتحالفات الاقتصادية بس، لا، ده واشنطن قررت تاخد خطوة هتزود بيها احتمالات الاحتكاك
بين أسطولها البحري والأسطول الصيني في بحر الصين الجنوبي. بعد يوم واحد بس من تصريحات بايدن إن أمريكا هتستخدم القوة للدفاع عن تايوان ضد أي هجوم صيني، أطلقت الولايات المتحدة واليابان واستراليا والهند مبادرة بتعتمد على الأقمار الصناعية لمساعدة البلدان في منطقة المحيطين الهندي والهادي على تتبع الصيد غير القانوني. المبادرة الرباعية دي بتعتبر أحدث جهود من الولايات المتحدة وحلفائها في المنطقة لمواجهة الصين، ولكن المسألة دي تحديداً أخطر من أي حاجة حصلت قبل كده. ليه بقى؟ لسببين. السبب الأول هو سبب مباشر بيتمثل في إجابة السؤال الجاي ده، وركزوا هنا: مين أكتر دولة منخرطة في الصيد غير المشروع في بحر الصين الجنوبي والمنطقة كلها؟ بالظبط كده، الصين. فنقدر نقول إن المبادرة متفصلة علشان تواجه النفوذ الصيني في البحر، وأكتر من 95% من الصيد غير القانوني كان مسؤول عنه قوارب الصيد الصينية. وبالتالي هنا الولايات المتحدة بتصدر نفسها في المواجهة المباشرة في البحر قدام الصين، لأن الدول الساحلية على بحر الصين الجنوبي ما كانتش قادرة تفتح بقها مع الصينيين. فمبادرة زي دي بوجود أمريكي هتعزز التعاون البحري ضد الصين وهتضعف القدرة الصينية في المية. ولأن مخزون الأسماك في الصين تقريبا خلص، ففي أساطيل صيد صينية بتضم سفن مملوكة للقطاع الخاص وسفن تجارية تابعة لشركات مملوكة للدولة بتسافر لمناطق أبعد علشان تدور على مناطق صيد جديدة في جنوب شرق آسيا وجنوب المحيط الهادي، وأحيانا لمناطق أبعد بمراحل زي غرب إفريقيا وبعض سواحل أمريكا الجنوبية كمان. وبالتالي فتحركات أساطيل سفن الصيد غير القانونية دي هتكون مرصودة لدول المنطقة. حتى القوارب اللي هتقفل أجهزة الإرسال والاستقبال علشان مفيش حد يكتشفها هيتم رصدها من قبل الأقمار الصناعية، وبالتالي ده بيزود احتمالات المواجهة بين سفن خفر السواحل. السبب الثاني بقى هو إن المبادرة هتوفر غطاء ممتاز لرصد سريع في حالة الصين قررت غزو تايوان بالفعل. ولأن الغزو ده مهما كانت الصين مجهزة خططها باحترافية فلا سبيل لتنفيذه إلا بهجوم بحري صيني شامل، وهجوم زي ده محتاج ترتيب وتنظيم لأسطول صيني ضخم جدا، وبالتالي الوسيلة المثلى لرصده ومواجهته قبل ما يبدأ حتى، ومهما حاولت الصين تغطي على عملية التنظيم والإعداد دي، هي الأقمار الصناعية والرصد الفضائي. تشين تشانج مياو الباحث في المعهد الوطني لدراسات بحر الصين الجنوبي بيقول إن المبادرة دي هتكون جزء من استراتيجية الولايات المتحدة لدمج قواتها البحرية بما فيها خفر السواحل الأمريكي لمواجهة الوجود الصيني المتزايد في بحر الصين الجنوبي وجنوب المحيط الهادي. ولو نفتكر في بداية شهر مايو الحالي بايدن قال في القمة اللي عقدها مع أعضاء رابطة دول جنوب شرق آسيا إن أمريكا هتنشر سفن خفر سواحل في المنطقة علشان تساعد في تعزيز الأمن البحري هناك. مصدر الخطورة هنا إيه بقى يا إخوانا؟ إن السفن الحربية لها قوانين بتمنع تصاعد التوتر لو حصل مواجهة بين البحرية الصينية والأمريكية، ولكن بالنسبة لخفر السواحل فما فيش قواعد معروفة للتعامل، وفي نفس الوقت فسفن خفر السواحل بتكون مسلحة، وبالتالي فأي مواجهات محتملة للسفن دي ممكن تخلي الأمور تخرج عن نطاق السيطرة. السؤال الأخطر بقى واللي محدش من الدول الأربعة جاوب عليه لحد دلوقتي هو: هل سفن خفر السواحل الأمريكية هتلجأ للقوة لو رفضت قوارب الصيد الصينية إنها ترجع وتمتثل للأوامر بعدم الصيد؟ ولو الأقمار الصناعية رصدت قوارب صيد صينية بتصطاد بشكل غير قانوني، هيكون التصرف معاها ازاي من قبل السفن البحرية الأمريكية اللي موجودة في المنطقة؟ هسيب لكم الإجابة على الأسئلة دي في التعليقات. في النهاية ده كان رصد سريع للتوتر الصيني الأمريكي الحالي في منطقة جنوب شرق آسيا على خلفية زيارة بايدن والاستراتيجية الأمريكية الجديدة هناك، خاصة فيما يتعلق بأهم لاعب آسيوي للولايات المتحدة في الشرق وهو تايوان. وإن شاء الله هنحاول نغطي الملف الاقتصادي الساخن ده بحلقات تانية. ما تنساش تستخدم الروابط في أسفل الفيديو، ويا ريت لو عجبتك الحلقة تعمل لايك وشير للفيديو، وأهم حاجة تحكي لأصحابك وحبايبك عننا يمكن يستفيدوا. وطبعا ما تنساش تشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش علشان تشوف كل حلقاتنا. سلام.